هرمس رضوان لما صعد بني عبيد. انا مش هقول انت قلت ايه، طيب لانها تبقى يعني فتنه مني، مش هقولها. برضو العربيه البولونيز والعربيه البولونيز اللي بتتزق ما تدخلناش في عزمي. ضلمه. كابتن عزمي ما تدخلنيش في قضايا شخصيه من فضل أيوة. حضرتك. انا دلوقتي بتكلم انه هذا الخطاب طبيعي جدا، والله وانا بقول لك على الهوا اهو يا فندم. يا فندم انا وعندي هرمس رضوان والله ما كنت اعرفه يا بيه، والله ما كنت يا اعرفه. طب وماله وانا سعادتك مش عايز اعرفك برضه يا سيدي مش مهم يا جماعه احنا مش قاعدين في شارع بس. يا كابتن عزمي، كابتن عزمي، يا كابتن عزمي اسمح لي اتكلم بس. اول حاجه ده عضو جمعيه عموميه، من حقه انه يمارس دوره، ان يبقى مع الاتحاد. الشباب براحته ما يقلش ادبه على الناس. طب وانت اللي بتقل الادب. يا جماعه هتقل الادب ولا يا انت؟ جماعه ما انا ينفعش. يوم محمد شبانه انت زعلان من البدله ليه؟ يا انت استاذ زعلان من البدله يا ليه؟ استاذ انت كابتن مالك عزمي. ومالي؟ يا جماعه خلي الحوار موضوعي شويه. يا كابتن عزمي بعد اذنك، نعم. بعد اذنك يا كابتن عزمي، بعد انا اذنك. بلمس من صدمه واصلي. وماله يا سيدي؟ يا انت كابتن حر. عزمي، يا كابتن عزمي، اول حاجه يعني اتعرض انك انت عاوز تعمل مداخله. الاستاذ حسن اول واحد قال اهلا وسهلا بيه ونتناقش موضوع بحضاريه وكده. النهارده هم عاملين جمعيه عموميه. هو يعني بيعمل يعني هو بيتناقش بحضاريه يا استاذ ابو المعاطي. طب ما انا عايز بس اقول لك على حاجه. انت مش واصي عليا أستاذ ولا حسن، رقيب عليا يا استاذ يا حسن، استاذ يا أرجوك. استاذ حسن، خلينا في يعني الموضوع. احنا حتى هو الاستاذ حسن لما قال حته مستخدم قلت له نقول موظف. نعم. عشان ما يبانش يعني ان قانون فيها العمل والله ان فيها ان انا يعني بيتك عليك او حاجه. لكن خلينا انا بشتغل عنده في المكتب. لا العفو العفو. اول حاجه يا كابتن عزمي، هو عضو جمعيه عموميه، لا يجب التحقير او اهانه اعضاء الجمعيه العموميه. ما بحقرش ولا بتاع واقول لك ايه، سيبك من الكلام ده يا استاذ ابو المعاطي. انا لا بحقر حد وبعرف احترم الناس واحترم كل واحد على قدر حاله. خلاص انا غلطان لك يا كابتن طيب عزمي. كابتن عزمي، انت دلوقتي بتقول ان الناس دي اتكلموا على الجانب الامني في البلد. انا مش شايف في الخطاب اي حاجه غير اي حاجه امنيه. ما فيهوش حاجه يا كابتن احمد، العمليه مش مستقره. يعني ايه يا كابتن احمد؟ ايوه ما فيش. هو بيخاطب الفيفا، ما بيخاطبش مجلس الامن ولا يا بيخاطب كابتن الجزئيه دي يفصل فيها القضاء. ولا بيكلم الصليب الاحمر. عايزين لو احنا هو بيكلم الفيفا يا كابتن. انا بقول لك اهو، هناك عدم استقرار بدليل ما حدث في مباراه الاتحاد ووادي دجله، هناك عدم استقرار بدليل ما حدث في مباراه الزمالك والافريقي، هناك عدم استقرار بدليل ما يحدث في الملاعب. ده طبيعي. طلائع الجيش والاسماعيلي. هو بيتكلم عشان منتخب الاولمبي دي بلاش، ملهاش لازمه بقى تتكلم من مصر عشان ما فيش استقرار. ايه يا فندم؟ الدوره بتاع تصفيات اولمبياد لندن بلاش تتعمل في مصر عشان ما فيش استقرار. هنا ابو ريده قال في اهرام السبت اللي فات ان الموضوع في مصر في حاله الفوز. الله. يعني ده ملوش علاقه بده يا كابتن عزمي. هنا ابو ريده قال في اهرام يوم السبت اللي فات ان في حاله فوزنا على السودان الدوره ستنظم في مصر في النصف الاول من ديسمبر القادم. طب الكلام لما تقول ان مصر ما فيهاش عدم استقرار يا استاذ يا كابتن عزمي، هو احنا المشكله بس يا استاذ ابو المعاطي من فضلك يا كابتن عزمي، هو احنا بلد مستخبات ولا تقربوا الصلاه؟ ما العالم كلها شايفانا يا كابتن عزمي، ما العالم كلها شايفانا. واحنا نقلنا ليه مباراه السودان من استاد اسكندريه الى استاد الماكس يا كابتن عزمي؟ لانه كان في قلق في استاد اسكندريه بلاد. احنا مش هنتكسف يا كابتن عزمي، احنا بنتصلح والامور بتسير بشكل افضل من فضل الله سبحانه وتعالى، ويوم بعد يوم بنتحسن. لكن ده بيخاطب الفيفا، بيقول له في عدم استقرار في اتحاد الكوره، في عدم استقرار في الانديه، في عدم استقرار في الناحيه الماديه. انا عايزك ساعتك تطلب استاذ لغه عربيه الدكتور محمد ابو الفضل وتساله في كلمه عدم استقرار في اللغه العربيه. يعني ايه علاقتها بالامن او ايه علاقتها بالتخوين يا كابتن عزمي؟ ده كان سؤالي. هو عايز كمان يسالني في اللغه العربيه يا فندم. انا بسالك، انا خليك معايا يا سيدي. انا لست ضليعا في اللغه العربيه على راي الفيلم، لكن يا كابتن عزمي، يا كابتن عزمي، يا كابتن عزمي، يا كابتن عزمي ما تبقاش داخل عاوز توزع اتهامات وتمشي يا كابتن. متحدث رسمي باسم انا اتحاد. اقسم بالله انا ما هتكلم يا كابتن شوبير عشانك. نعم. ولو قريت الكلام اللي معايا ده يا كابتن شوبير، بس انا بعمل حساب برضو ان انا ممكن اقابله في يوم من الايام اسلم عليه. طيب كابتن عزمي، عندك نقاط محدده حضرتك تحب تقولها؟ انا عايز بس اقول يا كابتن احمد ان ما يجبش ان يتقال ان انا بسفه الانديه. انا لا بسفه انديه ولا بجيب سيره انديه ولا بحترم الناس كلها. اللي يطلع يهاجمنا انا يا كابتن احمد ما يصحش. ما يصحش. طيب ايه تاني يا فندم؟ قنوات كثيره جدا يهاجم ويتكلم ويعمل. طيب خد بالك ماشي. بصفتك متحدث رسمي، بدل ما يهاجمني يروح يشوفنا دي ان انا بختار. طيب ارجوك يا استاذ حسن، بصفتك متحدث رسمي في الاتحاد، في ردود معينه او في وجهه نظر معينه حضرتك تحب توصلها للمشاهد يا فندم؟ انا والله انا بيعجبني قوي يا فندم. انا مش فندم يا كابتن. يا كابتن عزمي، يا استاذ عزمي، يا صديقي عزمي، يا ابو امير نعمل لك ايه بس اللي انت عايز تقوله. اقول يا كابتن انا بس عايز اقول النهارده حصل كذا اجتماع. الاجتماع شفته بتاع الماده 18
وبعدين اتعمل مؤتمر صحفي، الكابتن سمير اتكلم على كل الامور دي، واخد بالك. لكن اللي انا عايز اقول اتعمل بيان نزل على الموقع برضه، عشان برضه بكل ادب واحترام اتكتبنا على الناس. انا ما وانت عارفنا يا كابتن احمد يا شوبير، ده عاشرني بقالك 30 سنه، اللي بيقرب لي غلط بقرب له غلط، اللي بيحترمني يا عم خلينا في الاجتماعات، دورك كمتحدث خلينا في الاجتماعات. انت متحدث رسمي، ما تسخنش. ده خليه بره الهوا، ده خليه في المكاتب لكن في الهوا انت متحدث رسمي باسم الاتحاد يا كابتن عزمي. يا سيدي حتى لو اخطا في حقك، ارفع عليه قضيه او كلمه او قول اللي انت عايزه، ما تكونش مداخله بصفتك متحدث رسمي يا كابتن عزمي. ويقول لي ايه، ويقول لي وانت يعجبك ان هو يقول عليا انا مستخدم. يا سيدي انا مستخدم يا سيدي، مفيش مشكله. هو القانون العام مستخدم، موظف يا سيدي، هتفرق مش هتفرق يا كابتن عزمي رئيس مش هتفرق. هل يمكن ان يتقبل الكابتن سمير زاهر ومجلس اداره اتحاد الكوره الدعوه اللي احنا قلناها ان هو يحضر مع الجمعيه العموميه يوم السبت هذا الاجتماع بحيث يكون في حضوره وتحت رعايته؟ الدكتور عمرو عبد الحق كان بيتكلم معايا من شويه في احدى البرامج، والكلام كان كويس قوي، واخد بالك، كلام فيه عقل وكلام متزن. احنا بنقول برضو كلام فيه عقل اهو، ما تطلعناش مجانين ورد علينا بس. بقول لك يعني الكلام ما تقعدش تقول الكلام اللي فيه غمز. كابتن عزمي في فرصه للحوار ولا خلاص الموضوع انتهى؟ والله في فرصه كبيره يا كابتن. ايوه بالظبط كده، خلي يبقى في امل كده، حاجه كويسه. في فرصه كبيره للحوار والفرصه متاحه، واخد بالك. بس ما تحضرش انت. يعني ممكن الاختلاف ده يعني نحطه في جانب ونشوف المصلحه العامه ايه. بالظبط، برافو عليك، برافو عليك. نعم، عايز تقول حاجه ثانيه يا كابتن؟ نعم. تروح وتيجي وتلف، دي سمعه الكره المصريه. شكرا كابتن عزمي مجاهد، اشكرك شكرا جزيلا، ومعتذر للساده المشاهدين على الحده. سرعه ديوك. هو ده انا عايز بيحصل. استاذنك تكتب الدكتور محمد ابو فضل يا عم لحظه لغه بس، الله عربيه يخليك واساله في غير مستقر، هيقولها لك بايه في يا المعاجم. عم ايه خلاص، ما كابتن شوبير قلنا راضي يا استاذ حسن. المعاجم وخلاص، لكن انا ما زلت مصمم ان الخطاب ولا في ولا في اي حاجه ولا في حاجه